مساء الخير حبايب. أنا أحمد من قناة ريزون. قناتي مخصصة للألعاب. إذا حابين تشوفون شروحات تحديات وطريقة لعب احترافية وكذلك مسابقات، احنا دائما نسوي مسابقات على كل فيديو راح ينزل. فإذا حابين تتابعوني اضغطوا لايك وفعلوا الإشعارات. وحابين أول فيديو يكون بالقناة تفتيح بدلة اكس الجديدة وتطويرها وسلاح الاس كي اس الجديد وتطويره. بدنا نجيب الشباب حتى الحظ يقعد حلو بكت. يابا شلونهم؟ شلونهم الحبايب؟ الو. الو. هلا أحمد. هلا شهودة، شلونك أبوي؟ هلا شلونكم؟ هلا احمد. وين حيدر؟ يجي على الديسكورد. وين؟ يلا نفتح البدلة الجديدة. اوكي يلا روح. يلا 3 ستارت. نفتح بالفضيات اول 5. يلا روح صفر. توكل بلا صفر. يلا خلينا نشوف حظنا وش الابيض. يلا عملة فضية حلو تفيد. يلا سويها سلفر. ثانية. والله وين ناس دورك على السلفر تدري عبود؟ يلا يطلع ركفات بس. لا واحد من جماعتنا شكله صاحب اللعبة. يلا حلو ذهبية. ذهبي حلو مرتب. يعني كبداية حلوة. خلينا نشوف الرابعة. سيلفر حلوة تفيدنا بعدين بالتطوير. سيلفر هاي الخامسة. هسه نفتح 10. لا خلوها هاي واحدة قصدي. هسه نفتح 10. يلا هاي لعيون عبود. خلينا نشوف عبود. والله دقيقة وقفة. الله الرقصة حلوة. حلوة خوش بداية حلوة. فضية تمشي حلو. هذا السيف حلوة. لا يا ولد شكل الحظ حلو. هاي يلا حلو. طلعت مرة ثانية. العفوية نفسها. لا شنو مرة ثانية ايش فينا. يلا خلينا نشوف عيون تسوي شغل ولا لا. يلا نشوف منو تحداني. حلو. هاي الاكسسوار مال الجنطة. الله البدلة. اقعد عبود. صدق اقعد عبود. حلو والله عمي. عينك تجيب. انا باي دير بالك حلو. هي الجنطة حلوة. عبود امسح اللعبة. يلا هسه عاد نفتح بسكيب حتى نطورها. يلا سكيب. حلو فضيات وذهبية. حلو ذهبيات. كاس الذهبيات ترى كلش حلو. الله الرقصة الثانية طلعت حلو. اطارهم طلع حلو. ذهبيات. هاي نحتاجها. الذهبيات غالية. الرقصة صار 4 مرات تطلع. هاي عادي تحول فضية. ايش بيك الله زلاجة. يا ولدي والله يابا الحظ حلو بدون منافس. الحظ حلو اليوم. والبدلة صدق اسطورية تستاهل. حلو والله يابا حظنا لوز اليوم. لوز. حلو. ذهبيات فضيات. ذهبيات رقصات. حولت فضيات. حول يابا حول. ذهبيات حلو.
حلوة. سكيب اللخ. حلو. مسك. أنا بس أريد أجمع شو اسمه المثيقات بعدين ننجاز فيها، بس خل نطورها للبدلة حتى ندخل بيها جيم نطلع الاسكي اسمينا. حلو. عملات. ثانية. والله ما أتوقع يسوي الحظ، بس يلا ولكت. خلي أملنا بالله كبير. اضرب. والله حظ لوز. حلوة. سواها والله. اي فضيات، احنا نريد ذهبيات اكثر شيء. حلو ذهبيات اللي تفيد موجودة اذا تطلع. مكان ثاني يا احمد تدري له لا؟ خلينا نطورها يلا. يفيد بالتطوير. احمد الفضيات يفيد لك بمكان ثاني دز لي فيه البلد. حلو صارت مثيك. اضرب. حلوة. ناخذ عملات حتى نطورها كل مسج. حلو. واو. هسه شو نسوي؟ نروح نفتح الاس كي اس حتى هم نطورها، حتى وراها نطب جيم. لا تنسون الشير والليك يا شباب. دقيقة. يلا شباب روح خلنا نجرب. نفتح الاسك. بس ان شاء الله حظنا يكون مثل البدلة. ان شاء الله. هلا والله كنا بيض. الله اول 10 طلعات. والله عمي الحظ اليوم لوز. اي اضربني عين هاي احترق الحساب. يلا هاي 10 العيون عبود. البدلة حلوة البدلة. الراس مالتها ماتيريال. اضرب. هاي اول تطويرة جدي تمام. بخاخات عندنا يمكن. حلو شو اسمه؟ هاي ولا ايش؟ هاي العيون شهودة والله. خلينا نشوف. يا قلبي في العيون. رجلتيني روح حبيبي. هاي خجولاني ما تدرون. بخاخات. حلو شهودة. يلا طلعت لنا البدلة. يلا طلعت لنا ذيك البدلة. يلا ما خالف. يلا شغلة فيك شغلة. هاي حلو ماتيريال. حلوة. نفتح الصندوق. حالاته تطلع لنا اسكيس، تطلع لنا 3 ماتيريال. الله ايش قد تطلع هاي؟ 1 ل 2 1 ل 3. حلو 20 بخاخ. حلو نفتح لنا 10 اللخ. هاي العيون حيدر. خلينا نشوف حيدر شو راح يسوي. بخاخات. بخاخات 2 بخاخات 3. يلا تمشينا بخاخات. يلا هاي عبود. خلينا نشوف عبود. يلا بخاخات 3. عبود. يلا هاي شهودة. خلينا نشوف. بس بيضيها هالمرة. بطايق مال كلاسيكية. طبعا صفحة. يلا خلينا نشوف حيدور. والله نعطي امه ابو الحظ بس بيعطيها بالبداية بالبدلة. يلا حلو ماتيريال حلوة. نفتح هذه ماتيريال حلوة. خلينا نشوف ايش قد عندنا هسه والله.
دقيقة. عندنا نطورها التطوير الثانية تثير قتل. حلو تثير قتل مالتها، شكل متقدم حلو. كل مسج لا يراد لنا بخاخات. خلنا ناخذ يراد لك صبغ روح بعبود مالك علاقة بروح. خلنا نشتري بخاخات اول. خلنا ناخذ مال عشيرة نشوف ماكو قافلة. نشتري من هاي المتفرقات. ناخذهم. لا تقدر تشتري لحد 100 وتسدها وترجع تشتري 100 لو خمينها عادي مفتوحة. واحنا رايدين 7 بس على كل مسج. حلو بس والله الكل مسج مالتها حلوة كلش حلوة. حلو يرهم ويا البدلة ترى. اي كلش رهم وياه. لايكين بس الجاية احلى ويا البدلة. زين خلينا نكمل. انت شلون رايكم نسويها ماكس؟ يلا خلينا نفتح بعد. نفتح هاي 10 لعيوني والله. خلينا نشوف عيوني تسوي شغل لا لا. غلسوا شباب غلسوا. هلا طيس كيف طيس كيف. احنا هسه محتاجين ماتريالات بس. ماتريال واحدة حلوة. مخاخات 2 حلو. نفتحها هاي ماتريال حلو. 20 بخاخة تصير عندنا 20 بخاخاتي. رادنا أحسن خمس يمكن 100 بخاخ يردنا. زين خلينا نكمل. والله شكل الحظ صار بيض كلش بيض. لا ماتيريال ولا شو اسمه. هذا شيء. هاي يا خوب مال البدلة هاي صار يمكن 6000 مرة تطلع. عشان انا نفتح بيها بسطية. يلا هاي 10 الجاية شهد. خلينا نشوف بقى. يلا هاي العيون شهد. يلا مش عاش هو بعد حتى ما فتح لي صبري. يلا شكله راح يعطونا بس فضيات كل. الله 5 بخاخ حلو. لا زين ماتيريال والله تشتغل ولكم يا الله حلوة. لا مال عشيرة. نفتح حلو 20 بخاخ حلو. خلينا نشوف هسه توصل في المسج. لا اتصل ماكس. لا يرادلنا بعد ماتيريال وبخاخات. يلا هاي 10 لعيوني. شو؟ بالثاني. غلسوا شباب غلسوا. شنكم ما تدرون. يلا هاي العيون عبود والله. بطايق كلاسيكية حلوة. اسكيس مرة ثانية والله عمي تشتغل حلوة. هذه واحد ماتيريال. هذه العيون حيدر 20 بخاخ حلوات. خلنا نروح نطلع نشوف. رادنا بخاخات بعد. خلينا ناخذ من شو اسمه. هذه مال اربي. محتاجين واحد بس. لك ولكم يا الله. صارت ماكس حلوة. عاش ايدكم شباب. خلينا نخليها ويا البدلة. والله يا ابي والله عمي اليوم الحظ فول. يلا خل نكمل شو اسمه وحتى ندخل نلعب جيم.
Enemies ahead! تعال كنت من ما كنت تلقى بالوجه. معانا يلا عبد يلا. لا جت سيارة جينا، بس من نصير قريبين سوي لنا إشارة مباشرة. هم هنا وانا عبور الشط يعني قريبين. يعني نعبر لك على الصفحة الثانية. ايه يلا عبد هذا اقتل. Watch out! يلا حمودي. نوقت ثاني. لا راح نعبر يمك مباشرة. تعال يطلع على مجتمع السكواد ما يخرب. طلع على عيد الإشارة صرنا قريبين. Marked a location. حلو. وش انا راح اعبر؟ الجانب لا لا مال لا الجانب. خلي علاوي يصير قريب. هذا الفيديو. شنو؟ هي بالبيوت يعني. يلا احمد ترى سكوادنا من فوق. Location. سكوادهم وين؟ سكواد فوق الجبل. عندي اي كيف يلا عليه. No! God, please, قريب no! مو؟ قدام مشفوت. حتى اللي فوق. كل شوفوا. من عنده ستوك زايد يا ولد؟ والله انا مالي اسكوب 4 هناك مرتين. أحد يريد يا شباب؟ Awesome. لا انزل لك سكوب؟ والله إذا 3 عندكم يا ريت. ما ينزل 3. بس الكهرباء. يلا خل ناخذ السيارة وندور عليها. أي نعم. يلا قريبين. يلا سيارتنا. هذا المود ينزلون به جماعة التقييم العالي كلش. ترى تقييمنا انا وعلاو وعبود كلش عالي. علاو يمكن 5600 تقييمه. نزلي صدق؟ والله لا ورانا. اعتقد باتجاه التلة. اي هو طبعا لاعب. نزل جوا. خمسة. سكوب 6 موجود. احمد سكوب 6 موجود. ماكو بس هو موجود وحده. يلا مدستين يلا. يلا عبدون طين السيارة. قول جماعتي يا بتسق ضلع. نوك منك. Watch out! روح خلي سعد احمد. يلا اطلع. روح هيدي الاشارة بالضبط. Watch ورا هاي out! الصخرة. ورا الصخرة. بحطنا. لا ضلع لا. انا وشيل هياك جماعة تعليمنا. شوية لا حد يتفلش.
عالج. واحد بالبيت. Marked a location. خليه عفو. يلا تعال احمد. شيل احمد شيل. بوت. يلا نقدر نرجع لسيارتنا. سيارتنا يلا. كلش هنا تفيد. رجعت. انا رجعت. اكو صوت رمانه هنا. Watch out! هسه إيه. نروح. بس امشي السيارة حتى من غدر. هذا الدروب صافني كلش. Marked a location. بيبي جاني غباشي. طلعت من الناس بتعبر مولوتوف. ايهاب ترى صار يمنا لاق. يلا تعال على اللاو. لا احمد لا تروح وحدك. الفيديو انا بدي اطلع مرتب. واحد قلت لك. يلا يا ولد يمنا تعالوا. شالوا هذول عراقيين. هم موجودين بعدهم سكواد يعني. اي بلا. ناخذ التلة. عبد تدري لازم ناخذ Marked هاي a التله؟ location. ايوه دا كذا. ايه بس شوي على السريع لا يصيرون هاي جراوند علينا. وقف اطلاقه بدكم. تلة ثانية على اللاو اللي وراي قدامي. هنا كان ورانا اختفوا. احتمال راحوا للدروب. هاي الهوسيمة مال رقم 3 ضلعي. انا عبده. هم تخيلون عوفهم. يلا لا يقدرونه. وين يلا ما Marked a ادري عنه. location. قبل الفينش. فينش. كم نقطة عندكم يا ولد؟ عندنا 5. خلى لو كانوا بس بك الله تجيب نقاط ننزلهم. يعني هنا لهم كلش حلوة. عندي 4 تقريبا. يلا شباب نروح نتسن. يلا. هم برا زون بس نلزم هذا الجبل. Marked a location. احمد كم نقطة قلت عندي؟ أنا 4. بارد 10. ضلعي. ناس قدامي. تعالوا ننزل عليهم. هذا تفنش بالزوم. ليش؟ هذا نوك بقته من Marked a location. كفو. خلص واحد.
كفو. عشت. يلا يلا زون زون. كفو شباب. رزوني فنش. اي بسرعة. باك واحد بس. يلا على علي بسرعة. خذ يلا بصوت. باقينا واحد بس. لا لا وين. بعدنا بعد جيمين الأول يطلع توب. رادنا واحد قلت الناصر. Marked a location. يم الحمام. شو بركة الله. انت جيت قاعد فيها جوا. كفو. اوكي. ايش عجب ما تطلع مؤسس ولا. نطلع يطلع. لهنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو مال اليوم. لا تنسون تدعموني باللايك واشتراك وتفعيل زر الإشعارات، وإذا عندكم سؤال أو استفسار كتبوه بخانة التعليقات، كان يكون شروحات أو شي. ولا تنسون تتابعوني على مواقع التواصل كلها، كلهم راح تلقوهم موجودين بصندوق الوصف. كان وياكم أحمد من قناة ريدزون، وباي باي. الفيديو الجاي ان شاء الله، من الفيديو الجاي راح نبلش يكون على كل فيديو ينزل اكو مسابقات واكو هدايا. باي باي.